هذا 270 وهذا 290. شحال الفصل؟ السلام عليكم. ألفا سلام. وي راه كاين جديد، كاين تاني لي في وكاين لي غارسون. صافي كجديد وي عزيز وي كاين. السلام. بون نبداو بلي غارسون. عندنا هاد لونسومبل داير 150 فيه من 5 ل 8 هذا شباب بور دوزيام جور تاع عيد. فوالا شوفك شباب التيشي تاعه روعه. هذا فيه من 5 6 7 8 من 5 ل 6 دار 150. فوالا جاي بونطالون هكا. فوالا فيه الجيوبه تاعه، فيه الغوج هكا زويد. وكنوريكم تاع لي فيه وكاين فيه الكري هكا، فيه في الكري هكا زينه. صافي جمله متبلي لا حبيبه ما عندناش جمله. سلام نور سلام. سي بون هذا فيه الغوج والكري، فيه دو كولور. عندنا هذا الموديل دار 140 فيه من 6 حتى 9. الشورت تاعها ولا شباب بزاف. الشورت موديل شباب هذا فوالا جي ستيل تاع كبار كي تاع لي جون. شوفوك شباب ها ولا الشورت تاعه لا كاليتي تاعه شباب بزاف. توشي شباب هذا في دار 140 فيه من 6 9 6 7 8 9. فيه هكا جون وفيه الغوج، فيه الغوج وفيه هكا الفير. فيه 3 كولور، فيه هكا الفير والغوج والجون. هذا 140. عبد الرحمن ما شفتهش جبت معايا الحديقه. عندنا الموديل هذا تاني دار 150 فيه من 6 9 تاني. هذا تاني بونطالون هكا. نوريكم الموديل تاع البونطالون تاعه فوالا. فيه هكا الغوج. انا سلام ما كاينش 12 لا بور لو مومون راه كاين 9 في لي غارسون. 9 هما الكبار. نورا يبارك فيك. هايلا فيه الكري وفيه الغوج فيه الفير وشفتو الفوقه ولا وفيه الجون. فوالا بونطالون بونطالون تاعها ولا كي داير تاع لا مونط شابين. غدوه ان شاء الله حالين. وين جماعه غدوه ان شاء الله حالين على 3:30. قيساش تحلوا؟ رانا نحلوا من 9:30 حتى ل 6 تاع الحشيه، والجمعه نحلوا لكم من 3:30 ل 6. هذا فيه 4 كولور، فيه الجون فيه الفير والغوج والكري. نوريكم موديل تاع لي فيه. هادو سلام لي روب فيه كاينين زارا هادو لا حبيبه هادوك تاع 320 ما بقاوش كملوا. عندنا هاد الموديل دار 125 فيه من 6 9 6 9 هذا فوالا هكا. هذا بونطالون جاي هكا كي الكولون. شوفوك شباب هاودي تشوفي فوالا جاي هنا لبسه تاعه شباب بزاف. هذا دار 125 فيه الغوز فيه الجون فيه الغوز فيشيا. وين المحل؟ رانا في ليزاشالم ماغازا اوكي في ليزاشالم بين رومبا تاع المرشد ورومبا تاع ليزاشالم على الطريق وين يفوت ال11 و 51. رانا حدا مبل الفردوس. هذا فيه 3 كولور دار 125 من 6 ل 9. عندنا هذا الموديل ثاني دار 125 ثاني فيه من 6 ل 9 هكا جاي. شوفوا كي الشباب من تحت جاي هكا كليكات
فيه هكا جون. ها ولا البونطالون تاعه شباب هكا لي كولور تاعه كولور ديتي شابين. فيه الجون هنايا هكا جاي 3 دي هكا. وفيه الغوز كلير. فيه الغوز كلير. البونطالون جاي كيف كيف والبول يتبدل في لي موديل. هادو كاع فيهم من 6 ans 9 ans داروا 125. كاين في الغوز فوشيا. عندنا موديل تاني هذا ايس كريم. ها ولا شوك شباب شوف هنا فوق لي مونش تاعه كي شابين مخدومين. وين المحل فادينور رانا في ليزاشالا ماغازا اوكي في ليزاشالا بين الرومبا تاع المرشد والرومبا تاع ليزاشالا طريق ال11 و 51. ها ولا تاني هادو كاع سي دي بونطالون شغل طوال حتى لتحت هاد لي كولون. فيه الغوز هكا باش تشوفوا الديسان. وفيه الجون هادو من 6 ans 9 ans. نشوفوا هادو كونفيرمي واه من 6 ل 9 كاع هادو اللي نوريكم فيهم من 6 ans 9 ans داروا 125 هكا. والغوز فوشيا هكا. الله يبارك نورا يبارك فيك. اولاد سبيدر مان اميله دوك نقول لك سبيدر مان راه باقي فيه. عندنا هذا الموديل شباب هذا جاي بالجينز ماشي كولون هذا بونطالون دار 160. هذا الموديل هذا شباب دوزيام جور تاع عيد ولا حاجه خفيفه وشابه. هذا بونطالون هذا جاي بونطالون ماشي كولون هكا. ولا شوميز هادي تاعه ها ولا هنايا فيها هنايا. هذا دار 160 لي طاي فيه. هذا شحال لي طاي لي فيه شوفي لي شوفي فيه هكا صومو فيه كروفيت لي كولور تاعه شابين هكا. شوفوا كي داير لي كات جايه اون كوطون 5 ans 6 ans 7 ans 8 ans تما من 5 ل 8 5 ans à 8 ans. ها ولا جينز تاعه جبدي لي لا كولور جون كولور ديتي شابه. ها ولا او باردون. ها ولا لا كولور جون. هذا دار الموديل 160 فيه من 5 ans ل 6 ans. الاخر ثاني كيفاه 150 لا لي طاي لي طاي واه. عندنا هذا الموديل ثاني 5 6 7 هكا بشوميز بلون. هذا راه يبان لي طاي وافيين هكا هكا. هادي لي كات نوريكم الجينز تاعه كي داير. هذا موديل هكا داير بونطالون تاعه هذا ثاني دار 160 لي طاي ثاني من 5 ans ل 8 ans. بصح هذا راه يبان لي وافي شويه. هذا لي طاي شويه وافين تاوعه. كاين فيه البلون وفيه الكروفيت والبونطالون توجور هكا جينز جاي لا كولور تاع الجين. فوالا ها ولا هاد لا كولور سيد وافي. هذا ما شاء الله وافي الموديل هذا وافي هكا. جاي هنا البونطالون تاعه جاي شغل مطوي. هذا دار 160. عندنا هادو فيهم لي بوانتور. هاد الموديل فيه من 30 ل 36 36 35 36 ها ولا هكا. فيه حتى ل 36 وفي الموديل الصغار من 20 حتى ل 30 حتى ل 30 هكا. هاد الموديل هكا فيه غوز فيشي هادو داروا 70,000 هكا. وكاين في الغوز كلير هكا. هادي قولي لي لي بوانتير اللي باقيين فيها باش هادو باقي فيهم 33 و 34. هادو داروا 130,000. هادي دارت 70,000 70 31 33 34. هادو هما لي بوانتور اللي راهم ديسپونيبل. عندنا هذا دار 70. عندنا هاد الموديل هذا شاف فيه لا بوانتور تاع 19 28 29 30 و 33. فوالا فيه البلون هذا اوريجينال ديزني تلبس غير هكا شابه هادي. وفيها البلو
هذه تلبس ميكس، تلبس غارسون، تلبس فيات. 90. وعندنا هذا الموديل 70 ثاني، هذا يلبس غير هكا. فوالا هكا. هذا باقي فيه في 29 وهذا في 27. دو بوانتور هادو اللي راهم ديسپونيبل. الغارسون سي بون وريت لكم هذا الموديل داير 150 فيه من 5 ans ل 8 ans 150. عندنا هذا تاع 3 بياس داير 460. هذا تاع بروميي جور. وهادو كيما دوزيام جور، هادو شابين خفاف وشابين. وهذا الموديل اللي وريته لكم. فوالا نوريكم الموديل تاع الشورت. هذا دار 140 فيه لي طاي من 6 ans ل 9 ans. فيه 3 كولور تيسي تاع شباب. لقيتكم بالعين. سعاد الحبيبه حالين رانا حالين تخدموا جمله، لا جمله ما عندناش نخدموا غير ديتاي. جمعه غدوه ان شاء الله وي حالين على 3:30. والايام الاخرين كاع لا سيمين نحلوا من 9:30 ل 6 تاع الحشيه. وغدوه ان شاء الله رانا حالين جمعه من 3:30 ل 6. هذا ثاني دار شحال هذا 150. هذا فيه من 6 ans ل 9 ans. وريلي تشوفي هذا البنطلون شحال لو بري هذا تاع. عندنا هذا البنطلون جاي لا طوال في شباب واقف. شوفوا شباب هذا دار 120,000. شوفيه لي طاي حتى ل 8. عندنا هكا تجين داروا 120,000. عندنا هكا هذا حليه لي تشوفي هنا تاع لا مارك سيا. هذا دار 100,000 هكا. سيدي وري له سي بون نوريهم هنا. عندنا هذا الموديل دار 110 هكا. هادو فيهم من 4 ans حتى هذا شحال حتى ل 12 ans. واه فيه حتى لا فيه 10 ans باقي 10 ans 12 ما بقاش. حلي لي تشوفي غير هذا واحد. كاين كاش حاجه ولات خلافاش عندك كاش تعمل. حليه لي تشوفي. كاين هذا دار 120,000 هكا صافي. حلي لي هذا الموديل. هذا ثاني موديل. هذا باقي فيه لي طاي خديجه. هذا موديل دار 120 فيه هكا الفيغ وفيه المارون وفيه الكري. كري جاي فونسي رايح للنوار. خديجه هذا شحال باقي فيه لي طاي هادو؟ واه باقي فيه 7 ans ولا 10 ans 12 ans. هذا باقي فيه 7 ans 10 ans 12 ans 14 14 في 14 ans كاين في الباج. هادو هما لي موديل تاع البونطالون. كي تشوفي بيجاما تاع سبيدرمان شحال. هادو باقي تاع سبيدرمان داروا 100,000. باقي 1 an 2 ans 5 ans 1 an 2 ans 1 an 2 ans 7 8. تما باقي ماكسيموم 7 8. هادو داروا 100,000. باقي هكا البلو والجون والبلون. شكون اللي سقستني عليهم دروك؟ دعاء هاني قلت لك. فوالا. وهادو عندنا هاد الموديل ثاني شباب بزاف. هذا فيه من 1 an ل 4 ans. هذا الشباب كيقلعوا قشون تاع العيد ولا دوزيام جور هكا شباب هكا وريتهم هذوك سيبون. فوالا. هذا دار 120,000 فيه من 1 an حتى ل 4 ans 120. فيه هاد لا كولور فيه هادي نوريكم هكا. شوف كيشبه فيه زوج قطات وفيه هادي. هذا دار 120,000. عندنا هادو هكا 140. هادو فيهم حتى ل 6 mois من 0 3 mois 6 mois هكا شابين بزاف. هادو ترك بروميي شوا. فوالا. وكاين هكا تاع لي بواط. هادو تاني داروا 140. كاين هادو 120,000. 120,000 هادو. فوالا. دعاء محمد شكرا. العفو حبيبه ما كاش مشكل. لي روب تاع إلزا سيل تو بلي. دوك نوريكم روب تاع إلزا هادو 290. هادو شا باقي فيهم خديجه؟ هذيك 6 ans وهذيك 6 ans وهذيك 7 ans. هذا اللي باقي صح.
انا هذه شوف فيها 4 ans 5 ans. هذه باقي فيها 4 ans 5 ans تاع 3 دي. فوالا وين جاي المحل؟ رانا في لي زاشالام بين رومبا تاع المرشد ورومبا تاع لي زاشالام. دوك نخرج نوريلكم. راه عندنا هاد لي بوست يديروا 25000 شابين كوطون. هادو فيهم لاج حتى لوين من 2 ans حتى لوين لي بوست حتى 9 ans. هادو فيهم من 2 ans حتى 9 ans. ولي غارسون شحال ثاني كيف فوالا داروا 25000 وهادو داروا 20000. فوالا ها رانا على الطريق. هذا الرومبا تاع المرشد وراكو هاودين رايحين لي زاشالام. وهذا الرومبا تاع لي زاشالام. دروك هنايا راه حل قدامنا شوروم تاع الواطه. ها حط الواطه توجو على برا تما غير تجو فايتين. كاين شوروم هذا وكاين هذا. ها المحل. اوكي راكو في لي زاشالام ثاني وتجو طالعين. مرحبا بكم. غدوه ان شاء الله رانا حالين من 3:30 حتى ل6 تاع الحشيه. اي مرحبا بكم والسلام عليكم وصحه فطوركم.